منتخب العراقي لما يريد يلعب كل المنتخبات تحسب له 100,000 حساب. ليش؟ لأن يعرفون المنتخب غيرة وشجاعة وكل المواصفات الحلوة بيه. بس للأسف شوفوا لي هذا الفيديو. نحن لا نسجد إلا لله، الله أكبر، لسان حالهم، ولغير الله لا نحني الجباه، لا ولن نخضع إلا للإله، منه نرجو النصر وهو المرتجى. أكيد الكل شافت هذا الفيديو منتشر بالمواقع التواصل الاجتماعي. منتخب العراقي ينحنون إلى رئيس تايلاند. ليش؟ ومع الأسف شعب العراقي ما ينحني إلا الرب العالمين، وشعب العراقي معروف بشجاعته وغيرته. وصلتونا لهيج مرحلة مع الأسف تروحون فدوة الرجلين أيمن حسين اللي كلكم انحنيتوا إلا هو لا. ليش؟ لأن يعرف طريق الحق ويعرف الطريق الصح. اللي مثلكم ما نفتخر بيهم يكونون عراقيين من عندنا، لأن العراق ما ينحني بس الرب العالمين، وانتم نزلتوا روسنا بسبب تصرفاتكم هاي وخليتوا البلدان تحكي بينا. ولو اعتب عليكم، اعتب على المدرب مالتكم، المدرب مالتكم ما عليه عتب، لأن مدربكم أجنبي ما يعرف الإسلام شنو، بس انتم عندكم عقول، بس ولو على هذا تصرفكم كل عقل ماكو. اللي بداخلي أكبر من اللي حكيته، نحكي نطلع احنا الغلطانين، فخلينا ساكتين، والكتاب واضح من عنوانه. تحياتي لكم، مع السلامة.